اول like. بنتك طلقات ال live. شكون البنات اللي طلقات ال live؟ سلام، كاين واش البرد؟ البرد. السلام عليكم بكريشه. وعليكم السلام ام محمد عائشه. ويلي، والله الا السطح ديال ميمون peignoir ديال العيالات. هذا بعدا اولا ماشي peignoir، راكي غلطتي. فاطمة الزهراء في ال live، وقيلا فاطمة الزهراء مع صاحبتها. ماشي مشكل. اراو كان، اراو كان نسيت فوطه. لا، ماشي فوطه، ماشي peignoir وماشي فوطه، ماشي peignoir وماشي فوطه. بصحتك تقريعه، الله يعطيك شي تقريعه. اويلي، الا كنتي مرا ودعيت معاك بتقريعه راه مصيبه، مصيبة كحلة. بوكريشه بوراس راك عزيز، الله يحفظك اختي، الله يخطيك. يا ربي السلامه. فين هما نسابك؟ ايوا نسابي ما غاديش تشوفوهم، هذه باش نكونوا متفقين عليها. هادشي حنا هضرنا عليه مرارا وتكرارا. ومشيتو لدار الكرا. سلامي للناس الحسيمه. اكيد الناس الحسيمه الله يعمرها دار، والمغاربة كلهم الله يعمرها دار. جيتي كيمول الصلعه. ايوا الصلعه راها زوينه، الصلعه خايبه. بكري شاف فكرتيني باخناتو. يا بصح يخلق من الشبه 40. كتشبه عالم الرسام. نسابو ما غاديش تشوفوهم. اكيد اخويا، هذه كتبقى قناعتهم وهذه كتبقى حريتهم الشخصيه. واش حنا نبينوا بنادم بالسيف؟ ما يمكنش. بنادم ما بغاش يبان من حقه، وحنا كنحترموا الاراء ديال الناس وكنحترموا الخصوصية ديال الناس، وهذاك حقهم على راسنا وعينينا. وانت شفتيهم؟ اكيد اخويا، اكيد اختي شفتهم، اكيد شفتهم. قالك ما شافهمش حتى هو. قالك طريق نوبنا راه كيبحث عليها. ويجي مرحبا به، رحنا عاد زدنا على الدرب ديالهم فين كانوا كيسكنوا، ما فيها باس. هذا حال الدنيا، بلا ما يقلب يجي مرحبا عادي. راه هو راه في السطح ديالهم، سمعنا غا صوتهم. راه الناس حاطين باطل كبير على لبنى. اشوف ما يبقاش فيكم الحال، خلي الناس تقول اللي بغات تقول تقولوا. الدنيا هانيه، ولفنا بهذا الشيء، ولفنا. يا ما حطوا عليها من الباطل، يا ما قالوا اللي ما كاينش، يا ما كسبنا واحد المناعة قويه، ما بقاش كيهم، ماشي مهم. هما وصلوا حتى للبنت كاع، بنتها غير سيليكون ماشي بنت هذيك، بقاش اكثر من هذا الشيء. هاي تبارك الله دابا السيليكون شتي كي ولا؟ شفتوا السيليكون ولا ما شفتوش؟ شافوا السيليكون ولا ما شافوش؟ قولي شافوه، قولي شافوه. شافوا، شافوا، قلت لك شافوا. شفتوا السيليكون ولا يهضر؟ ايوا الناس غير جيب يا فم وقول، بلا ميزان، بلا حاسب بلا رقيب، ما كيخافوش الله، خليهم يقولوا اللي بغاو تانسي. ولكن ماشي كلشي، كاينين الناس طيبين، كاين الناس اللي حقانيين، كاين الناس اللي واقعيين. كاين ما عرفتش واحد الحاجة كتقول الله اعلم، ما نقدروش نحكموا واحد الحكم مسبق وحنا ما عارفينش، لان الغيب كيعلم به الا الله سبحانه وتعالى. مالك ما مشيتي عند نسابك؟ ايوا انا دابا يلاه جينا ومتقلين، وصلنا عيانين، خصنا نعسو. خدينا واحد ال appartement على البحر، بسلامتكم ما شاء الله، حتى الصباح ونصوروا. كطلع على البحر، نرتاحوا شوية وندوشوا ونلبسوا حوايجنا ويكون خير ان شاء الله. حشومه، هبطي وريه الدار. علاش تخليه يقلب؟ حشومه، هبطي وريه الدار. راس القرعه، فيلاليه، فيلاليه، راس القرعه. ايوا القرعة كتجي في سكسو، القرعة غزاله، القرعة شهيتيني في القرعه. سير مدلول لبساتك الطابليه. اذا بان لك كيلبس طابليه مدلول. ايوا انتم دابا تبقاو تظلموا في الحوار عاود. ايوا لا غلا، اللي كيلبس طابليه ماشي مدلول، راه طباخه كبار كيلبسوا الطابليه تبارك الله ما شاء الله، شيفان كبار كيلبسوا الطابليه ما شاء الله عليهم، وصلى على النبي عليهم، وكيطلقوا الذهب من يديهم، وعندهم اوصار وخدامين على وليداتهم وقراو وليداتهم وكبروا وليداتهم. لا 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 لا، لا، ما تخرجوش على السطر. اللي كيلبس طابليه راه مدلول؟ ابدا. دابا اللي كينقي حوايجو، كينقي راسو، كينقي بلاصتو، غنسميوه مدلول؟ لا، هذاك الشغل الدار ما كينحصرش على المراة بوحدها فقط، يعني لا لا، عادي جدا. شحال من واحد دابا مسكين راه بعيد على دارو، خدام في شي بلاصة بعيده، وكيضطر انه يغسل المعاناة ديالو ويطيب ما ياكل ويسيق بلاصتو ويجففها ويخمل فراشو. الله يهديكم، حاجة عادية كتجي عندي انا وكتولي ولا ما تعيقوش تولي مدلول. وبعدا نزيدكم واحد الحاجة باش نصحح لكم المعلومه، راه ماشي هي اللي لبستني الطابليه، راني انا اللي لبست الطابليه، انا اللي حنيت عليها وعزت عليا وشفتها مفتونه ومضغوطه وتابعها بزاف ديال الامور خصها ديرهم، وداك النهار عندنا السفر غنشدوا الطريق. نعم، ودات لي واحد الكعيال وبنا غيخليها الله وصافي، جابت لي كلشي عاوتاني ونسات لي الصباط. ديك النهار نسات لي الصنداله ودابا نسات لي الصباط. بقيت خليني نجمع حوايجي وهنيني. وانا عاد الطوموبيل على نيتي كنقول لهم كتجمع كل شيء تبارك الله عليها ايه هي كل شيء كتجمع كل شيء. انا ما صدقتكش والله ما صدقت، قلت لك كتضحكي معايا. الله يسلمك. والله يحسن الاوانيه، ولكن والله الا قلت لك كتضحكي معايا ما نويتش انا تكوني بصح ما جبتيش الصباط. ماشي. السبرديلة. سبرديله عافيه، انا سولت سبرديله عاود. عندك الكتمه، جبت لك الكتمه. ايوا وراس الكتمه انا ما دايرهاش زعما في ال programme غنلبس الكتمه ديالي. بالعكس. والكتمه كتجي معاها بليغه بليغه، كتجي الكتمه مزيانه. والمهم شوف، ما كتبش صافي عادي، والله الا عادي حتى سروال ولا بالبلوغ. معناها. علاش؟ لا تنقول له مالها. راه وقع لها مشكل، غتقول لكم في ال live ديال حسن دابا شوية غتحل هي ال live. يا حليلي بوكريشه بالوردي. انا قول انا. واش دوات معاك فاطمة بعد الفيديو ديال البارح؟ دوات معايا، باش نكون صريح معاكم، دوات معايا الصباح ملي خرجت من المدرسه، هضرات معايا بصراحة انا كنت سايق، ما دخلناش في شي تفاصيل. المهم لاباس لاباس بابا، راني الامور هانيه بخير وعلى خير. واش نتوما راكم مسافرين؟ قلت لها اياه صافي، وخلينا النقاش وهذا الشيء هذا ديال هذا نخليوه من بعد تنجي ان شاء الله ويكون خير. وما يكون غير خير. شوف، اللي مرضي راه مرضي، واللي من واحد الشجرة طيبه، ما نشكروش راسنا، راه من شجرة طيبه، الحمد لله، اللهم لك الحمد. فاطمة الزهراء بنتي ما تقدرش تخسر لي خاطري ولا تردها لي في وجهي ولا توقف ضدي ولا لا ابدا. فاطمة الزهراء حنينه، فاطمة الزهراء مربيه، وداك الشيء علاش انا كنخاف عليها، وداك الشيء علاش انا داير هذا المجهود. اما وكان كان شي وحده اللي مثلا يأست منها، الله يستر الله يستر، راه صافي غادي نضمس الكارطون ونبدا من جديد. ولكن لا، مازال عندي امل في الله كبير وفي ذاك البنيتات ان شاء الله يرجعوا للصواب ديالهم ويرجعوا يشبهوا لعائلتهم ان شاء الله، يشبهوا للشجره ديالهم. راه عماماتهم ما فيهمش داك الشيء، ما فيهمش يعني هكا يبغيو الحرية ولا الخروج ولا الدخول ولا هادشي كله ابدا. وهذا الشيء هذا ما يحتاجش عاد نقولوا لهم هما. راه كتزعزع لي الطبلة فاطمة زينب وكيتزعزع التليفون. زنوبتي السيليكون ديالي. سيكوني. سيكوني انت. بغيت نقول هما كيعرفوا هذا الشيء مزيان، يعني عارفين هما شنو كاين، عارفين السلعة ديالهم كيفاش دايرة وعارفين كلشي. وان شاء الله يكون خير. ما بغيتش نجبد المشاكل في هاد الايام اللي غندوزو هنا. بغيت ننسى، والله الا بغيت ننسى، وبغينا نفوجوا، جينا نفوجوا، جينا ننساو الهم ونعيشوا عاوتاني شي ايام زوينة ان شاء الله. والهم راه ما كيتسالاش، عاود غنهبطوا غنلقاو عاوتاني الهم قدامنا والمشاكل. الله يقدرنا. تبارك الله على سي بوكري، الله يحفظك اخويا العزيز، الله يخطيك. اسيا وحليمه ونعم التربيه، الله يحفظك اختي. اخويا اسامة اريك، شكرا اخويا اسامة. بوكريشه يكذب عليك الكذاب اللي يقول لك ما كاينش شي مرا تكره راجلها يعاونها. اكيد اختي اكيد، والله الا اكيد بصح. صوب غير سنيك، ان شاء الله نصوبهم الا كتب الله، علاش لا. اصوات المجتمع، مرحبا بك، الله يبارك فيك اختي. live دايرة live مع ماماها، مزيان مزيان، هادشي كيسعدني، هادشي كيفرحني. مزيان نشوفها مع ماماها احسن ما نسمعها بوحدها، احسن ما نسمعها شاده الحرية ديالها والدار بوحدها ايوا هذاك الشيء اللي قلقني البارح هو داك الهضرة ديال بوحدها، وداك الشيء ما قبلتوش، ما تقبلتوش، ما نكذبش عليكم. ولكن ان شاء الله يكون خير ان شاء الله. ديك البنيته راها مربيه ومأصله، ماشي شي وحده اللي خايبه. فاتحة ال live. قول لبنى عيد ميلاد سعيد من الدنمارك حتى الحسيمه. تحياتي اختي من الدنمارك ابتسام. شكرا مزيان. ابتسام فيلي. شكرا. احترم تحترم، مرحبا بك ابو كريشه عندنا في الريف، الريف منور بكم بك. الله يخطيك اخويا العزيز، الله يخطيك، والله الا راكم عزاز انتم وغاليين والناس طيبين والناس اخلاق. غير وقعت لي واحد القضيه، واحد الصدفة عجيبة وغريبة، ديك اللي تلاقيت نقولها؟ لا. بلا ما نقولها. لا. علاش؟ عافاك. مجهول، ما ex ما عرفوا حد شكون. صافي. بلا. من الاحسن. بلا ابو بلا. ما بغاتش لبنى. بلا. زعما واحد القضية غريبه، والله الا غريبة وقعت، ولكن ماشي مشكل، يعني خليو لبنى على خطرها. قول لبنى هذه حسن قريت. سلام سي محمد، تحية لك من اكادير، الله يحفظك اختي، الله يخطيك. اويلي السيدة. ايوه بس اسمح لي. آه. oui. اسمح لي. تخلعت قلت اويلي مالو. ولبنى تهلاي في بوكريشه مسكين ظريف وحنين، الله يحفظك اختي، الله يخطيك. لا هذا خويا محمد الدراجي، الله يحفظك اخويا محمد الدراجي، الله يخطيك. مسك الختام، دوك اللي كيديروا ايموجيات الله يجعلهم ترجموا وما انت الله يهديك ما يبقاش فيك الحال، والله الا عادي عادي والله صافي، كل واحد كيعبر. ابنتي وكليتي، بارك عليك من الزريعه، خليها حتى الغدا، خليها حتى الغدا ونحل لك البكيه هذه. كليتي يا بنتي، بارك عليك بارك عليك بارك عليك بارك عليك من الزريعه. ادي لك ديدي الكريشه. اجي اجي شوفي. كليتي شوية بارك الله يخلف. زين. خليها حتى الغدا. شوفي هي ماما، اجي اجي. بوكريشه غادي قسما بالله. بصحتك التسافيره، الله يعطيك الصحة خويا العزيز سي محمد. تحياتي اصوات المجتمع. هذه اللي توحشت عائلتها 3 سنين ما شافتها، حفيظة الشياضميه، تبارك الله على اختي حفيظه. واش كانت معنا فاش كاينه 3 ايام؟ هاد الهضرة ما كايناش ديال كرينا 3 ايام. وغدا غتاكدوا بلا ما كايناش 3 ايام ان شاء الله بحول الله. بوكريشه غادي يطرطق لكم القلب، هو هاني شاكر. وحميد الزاهي. اجي تسمعي على تعليق، اجي لبنى. قال له بكريشه غيطرطقكم القلب، هو هاني شاكر وحميد الزاهر. زعما n'est pas là، ما مسوقش. ايوا اش غادي نقول لكم؟ وكل شوف، لكل مقام مقال. كتجي واحد اللحظة كتعصب شويه، كتقلق، وعاود لابد غتجي واحد اللحظة غادي هذا هو الحال، هذه هو الانسان، طبيعة الانسان هي هذه، المزاج كيتقلب حاله احواله. حبيبتي عجيبة غريبة قريبه من عالم المحال، كل مرة في حال، سبحان مبدل الاحوال. حبيبتي عجيبة غريبة قريبه من عالم المحال، كل مرة في حال. تلاقيتي مع طليقها؟ ها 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 ها. قتلتيني بالضحك، والله الا قتلتيني بالضحك بهاد الهضرة هادي. اش غنقول لك؟ سير الله يغبرك، تيتعشاو الناس. انت ماشي انت في السطح؟ انا ماشي في السطح، في واحد la terrasse en face مع البحر، كاينه جرده والبحر قبالتنا. همسات. الرسول صلى الله عليه وسلم كان يساعد اهله في اشغال البيت، خيركم خيركم لاهله وانا خيركم لاهلي، صدق رسول الله. اشوف اخويا العزيز، هادشي عادي عادي عادي، غير الناس كتربطها بالرجوله وكتربطها بشي حوايج اللي لا علاقة لا علاقه. واش الراجل مثلا جابتو صدفة في شي بلاصة بعيدة ولا هذا ما غينظفش حوايجو، ما غيصبنش، ما غيديرش؟ هادشي هذا يتخربيق هادشي. ايه دابا حنا انا معايا المراة في الدار فعلا، ولكن الا شفت من حالها وشفقت عليها واحد اللحظه، يعني كتبان لي الله يحسن العوان، عندها نزل عليها الضغط ومسافرين ذاك النهار ومشغولين، وانا دوشت وحسنت وقديت راسي وهي مازال ما دوشاتش، لا هي ولا بنتها، ومازال ما جمعتش الحوايج، والانسان خصو يكون كيحس. وداك المواعن هكاك تما معرمين، غنخليوهم؟ ما يمكنش، مستحيل مستحيل نخليوهم. غنجيو غنلقاو حاشاكم الدبابن مكجكجه عليهم والوسخ والريحه وهذا. علاش الانسان؟ ونزيدكم حاشاكم الزبل، شرف الله وقدركم، خرجت جوج سطوله ديال الزبل رميتهم وعادي وجيت. ونزيدكم حاجة واحدة اخرى، دخلت الحمام وغسلت داك السطوله، غسلتهم مزيان بداك ال compression اللي عندنا ديال اللي في الحمام، نظفتهم مزيان وهبطتهم لبلاصتهم وعاد غسلت المعانات. وفين كاين المشكل؟ عادي، رمى الزبل، اي رميت الزبل، عندك شي مشكل انت؟ عندك شي اعتراض؟ عادي عادي، هادشي الانسان كيدير يقوم بالواجبات ديالو. الله يدوم عليكم السعادة والفرحه والله يبعد عليكم الناموس الخانز. الله يحفظك اختي سميرة عزيز، سميرة عزيز، شكرا اختي سميره. حتى الشغل رياضة اكيد. كلنا ميشال ديروا له هزه الكرش. فاطمة الزهراء دايرة ال live، وسمعناها الهضرة هذه، سمعناها. فاطمة الزهراء دايرة ال live مع ماماها، ماشي مشكل. الراجل الحقيقي هو اللي يحن في مراته ويعاونها اكيد. حسنه وفاء، وفاء عالم مسكو عنبر، هذا عالم مسكو عنبر ما دايزه في بالي هذه السمية هذه. احترم تحترم، تبارك الله عليك ابو كريشه، الله يحفظك اخويا العزيز. ابو كريشه خليك تما بلا ما ترجع. علاش اخويا؟ وافقاتك الحسيمه؟ وعاد جيت، عاد جيت هاد العشية غتسميني وافقتني الحسيمه ولا؟ ما تعيقش، درتيها معيقه هذه. عالم مسكو عنبر شائكه. اصوات المجتمع، برافو لك. اجي. اصوات المجتمع، ابداع بلا حدود، برافو بوكريشه، الله يحفظك اخويا العزيز، الله يخطيك. لطيفة ليلى صريحه laisse tout commentaire، ما علينا، وراه هو اصلا زبل، قال لك وراه هو اصلا زبل. شكرا عمي بوكريشه، الله يسمح لنا منك. سي محمد ما تجاوبش للتعاليق. ايوا كيجي على شي تعليق بعد الساعات كنتجاوز وبعد الساعات كان. سلام، نزلتي الزبل في الدار وعباد الله الراجل ما فهمتش. عمي بوكريشه الله يسمح لنا منك، ما كنلحقش نقرا التعاليق كاملة، والله ما تنلحق، الله يسمح لنا منك. هذا ما كان. المسامحة، شوف المسامحة، والله الا المسامحة من القلب. حنا هاد اليوتيوب كتاب واحد الفترة تلاقينا فيه مع الناس، شي شكرنا وشي سبنا وشي قال الهضرة زوينة وشي قالها خايبة، وحنا عاوتاني كلينا وشربنا في هاد اليوتيوب، اللهم لك الحمد. والمسامحه في التالي، فاش غنجي غادي بحالي غنطلب السماحة من اي واحد، والمسامحه اللي قال فيها شي هضره خايبة الله يسامح له. دنيا هانيه انتم، الله يهديك، كلشي فايت. ما شفتهمش. اختي ديم. واخا الناس عطات امثلة بسيد الخلق الرسول صلى الله عليه وسلم، واخا الناس كتقول يعني داكشي كامل ما شفعش، مازال كيجي واحد كيقول لك خديديم. ايوا سيدي خديديم، يلاه فين كاين المشكل؟ بابا. ابنتي. هيت. بحالك هادي؟ آه. وماماك ما بغاتش، قالت لك كليتي صافي، غيتقبل لك السنينات، هذيك كاع ما زوينة كتقبل السنينات. هيت. كدير السوسه. هيت. ماماك ما بغاتش. صافي. صافي دابا غتنعسي دابا، صافي بركة من الحلاوي. الله يسامح، صافي الله يسامح. ها هي غضبات عاوتاني. زينب بوكريشه، السلام عليكم. ما تكرهش. عيني بداو كيحرقوني والله. ديما بوكريشه سوسو، الله يحفظك اختي سوسو، بارك الله فيك. الجانب المظلم، كتقرا تعليق سيقتي دار نسابك ولا سيق دار نسابي، شنو فيها من عيب؟ والو بنا قال لك شافوني الناس كنسيق دار نسابي، وحنا باقي الحسيمه ما دخلناش، حنا مازالين في الاول الحسيمه، باقي ما دخلناش للمدينة لداخل. عيينا وشفنا واحد l'appartement هنايا قريبه كتطلع على البحر، قلنا نديروا واحد الاستراحة هنا نباتوا، وغدا عاد ندخلوا للحسيمه ان شاء الله. شحال باقي لنا من كيلومتر للحسيمه لبنى؟ ها ما عرفتيش؟ المهم غير بني بوعياش لهي شي شوية قريب للحسيمه ان شاء الله، قريب مابقاش بزاف. عجيبة غريبة قريبة من عالم المحال، كل مرة في حال، سبحان مبدل الأحوال. مرة قالت لي شلحة ومرة قالت لي شلحة ومرة قالت صحراوية. هي هي. بابا بابا. اه بنتي. انت تسر شوف. تعبئة هذه ال orange صافي. ام. لا لا، خايبة هذه، ماشي ام، هذه خايبة. خيبه. خايبة صافي، هذه غير سيبيها. هي تشاف. شوف 6 5 ساعات. 5 تا. يلا شنو كيقولوا الناس هنايا؟ بوكريشه فين؟ والله ما كان كيطيروا اخويا التعاليق. سي محمد قلتي واش لاباس؟ مرحبا بك في مدينتي الحسيمه، الله يحفظك اختي، بارك الله فيك. السلام عليكم. وعليكم السلام. سيد القوم خادمهم، اكيد اخويا اكيد. انتم امزورا، واش راك في امزورا؟ رحنا في امزورا بالضبط. سيد القوم خادمهم. سي محمد بلا لبنى كان كيطيب ويشقى. شوف، الانسان دائما خصو يعتمد على راسو، واذا كان ما معتمدش على راسو يتعاون، ماشي عيب. داكشي علاش كيهربوا. شنو هو داكشي علاش كيهربوا؟ سلام اخي السي محمد. بوكريشه ما عايشينش بالحلاوه. مهاجرة في المغرب وفين والديها؟ وانت شغلك في والديها؟ واسير شوف غير والديك نتايا، علاش كتشوف تسول على والدين الناس؟ فين الدجاج؟ الزنوبه الغزالة الله يحفظك. وردة الياسمين بوكريشه. هي هي هي. رد بالك، رد بالك، هذه بلادك راه انت محسودة عليها. رد بالك، هذه بلادك راه انت محسودة عليها. ويا وليدي ويا حبيبي. كتبوا لي فاتي كلها. فين الدجاج واللحم والعشاء؟ فين الدجاج واللحم والعشاء؟ ويكونوا كاع الدجاج واللحم والعشاء والبرقوق وال dessert والمناضه وغنوريوه لك. ما بغاوش يبانوا اصاحبي، ما واخا نكونوا كناكلوا الدجاج ولا نكونوا كناكلوا التبن ما غنبانوش، ما غيبانوش. الله يهديك اصاحبي. والناس دابا ما فهمتش انا، وهضره وحده كيجعل فيها ربي البركة. دوك الناس بكل بساطة ما غيبانوش، سواء كلينا الدجاج واللحم بالبرقوق والعدس والبصاره واللوبيا والكرشه والمصارن وهذا ما غيبانوش صافي. ما شوف فين كاين المشكل، فين الدجاج واللحم والعشاء واللحم بالبرقوق. مريض بعد شي بنادم والله الا مريض، او يطيحوا الدلال الكذابين. حنا قلنا لكم غادي يبانوا معنا وما بانوش باش كذبنا عليكم. لا، النهار الاول قلنا لكم يا ودي راه عائلة لبنى غير ما تحلموش تشوفوهم، يعني ما غيبانوش صافي. هضره وحده كيجعل فيها ربي البركة. علاش هذا التكرار وهذا عرك وزيد الماء ما كاين لاش. استغفر الله العظيم. سلام بكري. واش باقي شي حد؟ اودي غير خليهم يديروا اللي بغاو، انت الله يهديك، ما يبقاش فيك الحال، عادي جدا. كيعصبني انا شي كلام اللي ماشي منطقي. مازال كون كيهضر معاك الانسان بالمنطق ويواجهك، راك غتواجه معاه وغادي تحط النقاط على الحروف. دابا كيهضروا الناس من فراغ، يعني بنادم كيهضر بشي كلام اللي ما خاضعش للمنطق. فين الدجاج واللحم والبرقوق ومع نسابك؟ حنا قلنا غنمشيو وغادي يديروا لنا ولا غيفعلوا لنا ولا ما علاقه. حنا هذوك الناس ما غيبانوش لا هذا العام ولا العام الجاي، ما غاديش يبانوا، هذاك حقهم. هضرنا في هذا الموضوع، دابا الهضرة كتولي غير زايده، غير بساله دابا هذه. اصلا ما كاينينش. انت فهمتي، شتي اللي فاهم القالب ما عايشينش حتى في المغرب كاع، كاينينش هنا كاع، وما عندكم حتى شي علاقة بهم وبعاد عليكم. هذا الشيء هذا غير عطيهم اختي، عطيهم والله العظيم هذاك الشيء ما يستاهلوا. قلت لهم واش كاين شي واحد كيمشي يباس ويقيل عند الناس؟ هذوك راه غير عروبيه بحالكم اصحاب التعاليق السلبية. وراه بصح راه الانسان، راه البنادم اللي واعي خصو يعطي الثقة. مشيتي سير اوتيل ولا سير كري دار ولا سير يعني قد براسك، تمشي تتعرم على الناس وتزيد هذا، لا ما غتكون لا انت مرتاح ولا هما. بكري عايش حياتكم. اكيد اخويا اكيد. اجي اعطيني نشرب، اري قرعه الماء نشرب، اعطيني نشرب. كيفاش انا وانا؟ اجي اجي اري قرعه، اجي الهرابه، اجي. قال لكم قلبي مقبوض. ايوا الا قلبي تقبض في واحد اللحظة ولا ضحكت في واحد اللحظة اخرى عيب. الانسان الا كان قلبه مقبوض غيبقى قلبه مقبوض الحياة كاملة. الانسان الا كان ناشط غيبقى ناشط دائما. دوام الحال من المحال. الانسان حاله احوال، مرة قلبه مقبوض، مرة مأزم، مرة ضاحك، مرة ناشط، مرة الله يهديكم. واش انا راني انسان، انا بحالي بحال الناس. قال لك علاش نقول ديك النهار قلبي مقبوط ودابا كنضحك؟ وديك النهار راه تبدلات الساعة وتبدلوا الاحوال، وديك النهار كان 4 في الشهر واليوم دابا راه 7 في الشهر. مش من 7 اليوم راه باقي 9 ولا والله ما عرفت شنو اليوم. اليوم 3، اليوم 7 بصح، غدا 8. هاد الناس والله الا كيخرجوك على الشرطة. علاش ديك النهار علاش تقول قلبي مقبوض؟ بشحال كريتي الدار؟ ما كندخلوش في الاثمان اختي، والله ما كنبغيش هذا الشيء ديال الاثمان. كنشري شي حاجة ولا كندير شي حاجة ما كنبغيش نقول الثمن، هكا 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 داير انا، ما لا داعي. هادي طويل ما ديتي cadeau. شري صباط راه كلشي موجود ان شاء الله. الا دزنا للحسيمه ان شاء الله غدا ندخلوا للحسيمه، الا لقيت شي صباط يناسبني ان شاء الله نشري، علاش لا، كاين حتى مشكل. الحسيمه جميلة، استمتعوا بوقتكم. الله يحفظك اختي همسات، شكرا اختي. بكري خلي بوزبال يطلع ال live، يطلع ال live. شنو couple طنجة بكريشة الى كنتي. صور لنا المناظر ديال الحسيمات وحشناها ان شاء الله، اكيد يطلع النهار ان شاء الله ونصوروا باذن الله تعالى. الحسيمه غزاله، الحسيمه ما تشبعش منها. انا دابا تقريبا دابا هذه 3 سنين ما جيت للحسيمه، بصراحة كتعجبني. كانت شهوتي نجي لها قبل ما نعرف لبنى من الحسيمه، ومنين عرفت لبنى من الحسيمه جيت. هي ديك النهار اول مرة غنجي هي فاش جيت خطبت لبنى ودرنا العقد ودرت داك العشية ديالها وجينا بحالنا. وليت جيت عاوتاني شي 2 مرات من بعد داكشي، شي 2 مرات جيت ولا 3 واقيلا ما بقيتش عاقل. صافي من تما ما وليت جيت. ودابا والله الا موحش الحسيمه، مدينة زوينة ونقيه صراحة، ناسها مزيانين، لا عمرها دار. وحارقكم في قلبكم هاد الادسنس، ويلي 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 ويلي، وهاد الادسنس ولا جمرة في قلوبكم يا خوتي. با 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 با. بحال الا بنادم تيخلصنا من جيبو ولا كيقطعوا له الحمو ويعطيوه لنا. سير اخويا انت دير الادسنس ودير من الادسنس لهيه كاع، الله يسهل عليك والله يغنيك، الله يغنيك. انا من جهتي معكم اخوتي، بعد شي ناس محروقين على هاد الادسنس، طلعتي الادسنس، درتي الادسنس، كلشي من اجل الادسنس. واو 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 واو، بنادم شحال محساد، واو بنادم شحال مغيار، واو بنادم شحال. وضركم بخاطركم على هذا ال AdSense. با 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 با. بحال الا غير انا بوحدي في هاد الدنيا اللي كناخذ فلوس ال AdSense. كما قالت هذيك الله يذكرها بخير، شوفوا غيره، شوفي غيره وراشتك ديما تابعاه. مالكم على حالتكم؟ ال AdSense، ال AdSense، طلعتي ال AdSense، دخلتي ال AdSense، بغيتي بنتك تجي عندك على قبل ال AdSense، بغيتي تصالح مع بنتك على قبل ال AdSense، تناقشتي انت ولبنى على قبل ال AdSense. بابا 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 بابا. هاد ال AdSense غير جمرة ونازلة لكم على قلبكم. مالكم اخوتي؟ مالكم على هاد الحالة هادي؟ واش كتعطيونا من عندكم؟ واش كتكلفونا بشي حاجة؟ واش الا كنتي محروق على ال AdSense سير بحالاتك، راه منك بزاف، تمشي انت ويجيو 20 في بلاصتك. ايوا مالك؟ فين كاين المشكل؟ لا تعاودش تدخل لهاد القناه، ها وجه الله، ها عار امك، ها عار صحيحتك، لا تعاودش تدخل لهاد القناه. هي سير بحالك. الا كنتي محروق على ال AdSense غير سير بحالك، باش هاد 3 ديال الفرانك اللي كندخلو من عندك انت ناقص منها كاع. صافي مزيانه هادي. او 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 AdSense، قلبكم محروق على ال AdSense، دخلتي ال AdSense، درتي داكشي من اجل ال AdSense. الله يهديكم، الله يهديكم. هاد الناس والله العظيم الا راه الارزاق بيد الله، راه الارزاق بيد الله، راه يقدر. بنتي وصافي بنتي، ما بغاتش ماماك، ما بغاتش ماماك. كتغوتي والناس غيبقاو يقولوا زينب خايبه. الناس كيقولوا زينب ظريفة وزوينه واميره اليوتيوب. كاينه ولا ما كايناش؟ بوسيني، اجي بوسيني. بابا. اجي بوسيني. راه رزق الله، راه يقدر يمشي ال AdSense وربي يفتح شي بيبان اخرين اللي ما تعرفهمش انت كاع. هاد ال AdSense اللي عرفتي انت، حنا ربي كنطلبوا ربي يغنينا عليه، اللهم امين يا ربي، الله يغنينا على هاد ال AdSense اللي عرفوه الناس وحرقهم في قلبهم وكاويهم في قلبهم ونزلهم بحال شي جمرة على قلبهم. هضره جوج، ال AdSense، ال AdSense. كاين اللي كيسمع بهذا ال AdSense كاع ما كيعرفوش شنو هو، وكيدخل له يكتب ال AdSense وبتاع وكيقول حتى هو ال AdSense. تلقاه تقول له دير لي حساب في ال AdSense، Google AdSense، ما يعرفش يحل الحساب، والله ما يعرف يحل الحساب، ولكن كيهضر ومعمر السوق وتا هو يعطي الراي ديالو. المهم هي المشاركه، هذاك الشيء اللي كاين. سمحوا فيك. واش لقيتي الذهب؟ واش غدا عاد نبدا نقلب؟ ملي غنبدا نقلب غنعيط تقلب معايا. انا ما بقيتش نشوف بزاف، ربما انت تشوفه قبل مني. ولد حديد داد سي محمد، ما تنساش cadeau. صحتكم ربي ابو كريشه، تستاهلوا كل خير، الله يحفظك. شي بعدا كلمة طيبه. لا زينب، ما جراش الكرسي. زينب، كلمة طيبة كترتاحك وكترتاح الناس وكتنزل على قلبك بحال شي قطرة د العسل. اما ال AdSense، ال AdSense، والا بغى ربي يعطيني راه بلا بك انت وبلا ال AdSense اللي عرفتي انت، راه ربي هو الرزاق، بلا ما تصدع راسك. بكريشه الا كنتي. واش كاينين بيت في السطح؟ لا شريفه، هذه la terrasse، هذه خيتي la terrasse، هذه la terrasse، هذه الشرفة اللي كتطلل على البحر، هذه الشرفة اللي كتطلل على البحر. واش كاين بيت في السطح؟ وما البيت في السطح مالو ما عجبكش؟ الناس راه كبروا في بيت في السطح وخرجوا رجال وخرجوا. بوكريشه النخال الناموس والمعزات. يلا خوتي غنخليكم دابا.